يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون من ألذ وأشهى الوصفات. اليوم رح نعمل مع بعض ألذ وأطيب مقروطة، أو بيحكولها كمان كليشة التمر أو رول البسكوت. تابعوا معي الفيديو بالتفصيل خطوة بخطوة، وتعالوا نشوف الطريقة من أطيب الوصفات. في البداية هون رح نحضر أكيد للعجينة. بالنسبة للعجين هون رح نحتاج لطحين. أكيد ممكن تستخدموا أي نوع طحين أنتوا بدكم إياه، أنا هاي النوعية اللي استخدمتها. الطحين هون رح أعير لكم إياه بالكوب المعياري. حجم الكوب المعياري اللي أنا استخدمته بالوصفة يساوي عندي 240 مل. هون رح نحتاج كيلو من الطحين. كيلو الطحين عمل عندي 7 أكواب من الكوب المعياري. زي ما حكيت لكم حجم الكوب 240 مل. هلا هون رح أنخل الطحين، وأنا بفضل إنكم تنخلوا الطحين. هيك عندي الطحين جاهز. هلا هون رح أنزل بقية المواد الجافة. رح نحتاج هون نص كاس من السكر المطحون، نص كاس من حليب البودرة. رح نحتاج كمان المستكة، نص معلقة صغيرة من المستكة طحنتها مع معلقتين كبار من السكر. رح نحتاج معلقة صغيرة من المحلب المطحون. طبعا حبوب المحلب وحبوب المستكة بتلاقوهم من عند العطار. رح نحتاج كمان هون معلقتين كبار من السمسم المحمص، معلقتين كبار من حبة البركة، وما تنسوا هون كمان معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي المواد الجافة صارت جاهزة. بخلطهم كتير منيح مع بعض. بعدها هون رح أنزل السمنة. بالنسبة للسمنة هون أنا استخدمت سمنة حيواني. رح نحتاج كاستين من السمنة مع نص كاس من الزيت النباتي. هلا هون رح نفرك السمنة بالطحين كتير منيح حتى يشرب عندي الطحين كل كمية السمنة والزيت. رح أحكي بالنسبة للسمنة. طبعا السمنة عنا هون لازم تكون سائلة ولازم تكون دافية، أبدا ما تحط السمنة وهي سخنة. وأنا بفضل تستخدم السمنة الحيواني، بتطلع نكهتها أطيب مع المقروطة. نستمر بالفرك حتى يشرب عندي الطحين كل كمية السمنة والزيت. هيك عندي جاهزين. هلا هون رح نحضر للخميرة. بالنسبة للخميرة هون رح نحتاج معلقة صغيرة من الخميرة مع معلقة كبيرة من السكر. بنخلطهم مع بعض. بننزل المي. طبعا المي عنا هون لازم تكون دافية. بذوبهم مع بعض كثير منيح. بتركهم تقريبا مدة 5 دقائق حتى تفور الخميرة. بعدها بنزلهم فوق الطحين. بالنسبة لمقدار المي هون احتاجت تقريبا كاس وربع من المي، ونزلتهم على مراحل. أنا بفضل دائما المي عنا هون تنزل على مراحل حسب حاجة الطحين من المي. رح أحكي عن حليب البودرة. في حال مش متوفر عندكم ممكن تستغنوا عنه وتستخدموا الحليب السائل. الحليب السائل اللي بتستخدموه بالوصفة هاي بدل المي. نفس الاشي لازم يكون معنا دافي لما نيجي نعجن فيه. نستمر في العجن حتى تتشكل معي عجينة متماسكة. هيك عندي العجينة جاهزة. هلا هون رح أحطها بصحن، ورح أتركها ترتاح تقريبا مدة ساعتين. كل ما ارتاحت معكم العجينة تعطيكم نتيجة أحسن. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر للتمر. بالنسبة للتمر هون رح نحتاج تقريبا كيلو وربع من التمر. حطيت عليهم معلقتين كبار من السمنة. طبعا السمنة اللي أنا استخدمتها هون هي سمن عربي. أكيد ممكن تستخدموا أي نوع سمنة أنتوا بدكم إياه، بس نكهة السمنة العربي مع التمر بتطلع كثير طيبة. المطيبات هون رح نحط معلقتين كبار من اليانسون والشومر المطحون، مع معلقة كبيرة تقريبا معلقة ونص كبيرة من القرفة. اليانسون والشومر ممكن تستبدلوهم بدكة الكعك، بس أنا بفضل تحطوهم بتطلع نكهتهم أطيب. هيك عندي التمر صار جاهز. هلا هون رح نشوف العجينة. زي ما حكيت لكم هون أنا العجين تركته يرتاح تقريبا مدة ساعتين. هلا هون رح أقطعه على شكل كرات. تقريبا هون قطعته على 5 كرات. ما شاء الله ما تتخيلوا ريحة العجينة بجد شهية، من حبة البركة من السمسم. ما شاء الله. الخطوة الأولى هون راح نرق التمر. طبعا أنا هون راح أستخدم ورق الزبدة. في حال مش متوفر عندكم ورق الزبدة ممكن تدهنوا السطح اللي بدكم ترقوا عليه التمر بكمية من الزيت وترقوا عليه، بس ورق الزبدة كثير بيساعدكم.
وبعدها بتحددوا الكمية اللي انتو بدكم اياه من التمر حسب حجم العجين. طبعا هون رح ناخذ كل كرة ونمدها. لازم تكون هون عندنا العجينة لما نيجي نمدها ما تكون معنا خميلة، يعني حاولوا انها تكون معكم رفيعة. ناخذ التمر بنمده على كل العجينة. طبعا رح نكبسه كثير منيح. الأطراف الفاضية هون رح أرجع أعبيها حتى نغطي كل العجينة بالتمر. بالنسبة لللف هون بنلفها شوي شوي، وإحنا عم نلف فيها بنرص التمر مع العجينة كثير منيح. رح أحكي هون بالنسبة للحجم، إذا بتحب الحجم يكون كبير بتكملوا لف للأخير، أما إذا بتحب الحجم الصغير بتقطعوها. الحجم الصغير بيساعدكم كثير أثناء الخبز. طبعا هون كل قطعة عجين عملت عندي رولين، تقريبا هون عمل عندي 10 رولات لأنه عملنا 5 قطع من العجين. ولازم تسكروا الأطراف كثير منيح حتى الشغل يكون معاكم سهل، تشتغلوا كل كمية العجين والتمر مع بعض، وآخر إشي بتقطعوهم. طبعا بعد ما نسكر الأطراف بنرجع نمدها حتى يكون معنا الرول متساوي. هلا هون راح أحط السمسم على الرولات، برجع لكم يعني ممكن تقدموه زي ما هو، بس السمسم بيعطي نكهة كثير طيبة. راح أحط كمان هون كمية من القطر، ندهن كل رول بكمية من القطر، طبعا كمية بسيطة. القطر هون بيساعد إنه يمسك السمسم كثير منيح على الرول، وكمان بيعطي لون تحمير كثير حلو أثناء الخبز. آخر إشي هون راح أرجع أرقهم بالمرق. ممكن تتركوهم زي ما هم أو ممكن ترقوهم، بكون معكم العجين جدا متماسك. هلا هون راح أحطهم بصواني الخبز. طبعا صواني الخبز عندي هون أنا فرشتها ورق زبدة، في حال مش متوفر عندكم ممكن تدهنوا بكمية بسيطة من الزيت النباتي، وراح ندخلهم الفرن. بالنسبة للفرن هون راح يكون عنا على درجة حرارة 180. الخبز معنا راح يكون من تحت. أول ما أشوف عندي الأطراف صارت لون أحمر غامق بشغل الشواية من فوق، وبهيك عندي صاروا جاهزين. ما شاء الله ما تتخيلوا نكهتهم وطعمهم طلع أكثر من شهي. بتمنى إنه الوصفة عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا لايك للفيديو لدعم الفيديو، الاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة، ويعطيكم ألف عافية.